السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات، اليوم نزلت لكم واحد الوصفة اللي سهلة وزوينه البنات، وصفه ديال قبول ديال العطر ساهله البنات. البنات اللي كيبغيو القبول، يبغيو الرجال يتبعوهم، يبغيو كلشي يديها فيهم، كلشي ينتبه ليهم، يجربوا هاد الوصفة ويردوا عليا. وصفه زوينة تقدري ديريها حتى واخا تكوني مزوجه، تبغي تيري بها راجلك. يعني هاد الوصفة فيها قبول عام، يعني ديريها تخرجي بها الزنقة، تقدري ديريها غير هنا في الدار وراجلك باش ينتبه لك. راه زوينة غير بالريحه، ما فيهاش شي حاجة كثيرة البنات، سهلة وزوينه البنات. ما تنسونيش من الاشتراك ومن les likes ديالكم، من التعاليق ديالكم الجميلة، و partage الوصفة مع البنات اللي محتاجين ليها. البنات اللي ما مشاركاش تشارك معنا، مرحبا بها والف مرحبا بها. وحتى البنات اللي قدام معايا كثروا من les likes، راه التفاعل قليل في القناة. المهم البنات، هاد الوصفة كما قلت لكم راه زوينة، ما فيهاش شي حاجة اللي كثيرة، غادي غير فيها بالقران البنات، راه فيها بالقران، راه ريحتها واعرة، ريحتها يعني مفعول ديالها راه واعر، وحتى الريحة ضروري تكون شي ريحه اللي يكون الريحة ديالها واعرة البنات. المهم البنات، غادي تشدي العطر ديالك وتقربيه حدا فمك، العطر اللي تستخدميه كتكون الريحة ديالو زوينة، وتقري عليه بعد صلاة العشاء، بعد الصلاة ديال العشاء غتقري عليه سورة ياسين 4 مرات، سورة ياسين بعد 4 المرات. ومن تسالي 4 المرات غتقولي هاد الدعاء: هيمت كل من يشم رائحتي، هيمت كل من يشم رائحتي بكلمات الله التامات، بكلمات الله التامات، هيمت كل من يشم رائحتي بكلمات الله التامات التي لا يتجاوزها بار ولا فاجر، لا يجاوزها بار ولا فاجر، لا يجاوزها بار ولا فاجر. وألقيت عليك محبة مني، وألقيت عليك محبة مني، وكان عند الله وجيها محبوبا، وكان عند الله وجيها محبوبا في الدنيا والآخرة، في الدنيا والآخرة. هيمت كل من يشم رائحتي بكلمات الله التامات التي لا يجاوزها بار ولا فاجر، وألقيت عليك محبة مني، وكان عند الله وجيها محبوبا في الدنيا والآخرة. البنات جربوا هذه وترشي بها، راه خطيرة وزوينة البنات في القبول وفي المحبة البنات.